كيف شفتوا، وفيه واحد اللمعة رائعة، كيجي رطب كيف شفتوا وكيجي طايب مزيان ورائع بزاف البنات. نتمنى تجربوه، اكيد غادي يعجبكم وغادي يولي معتمد عندكم هذا العجين. كيف قلت لكم ممكن تحضروا به حتى العجين ديال الساندويتش اولا الهامبرغر، تيجي رائع بزاف بزاف. اذا غنفتح معكم وحده تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. لاحظوا كيفاش كتجي، يعني كتجي باينة فيها العمارة مزيان، ما كيجيش مدقص هذا العجين نهائيا، كيجي خفيف ورائع. وهاد الحشوه كتجي لذيذة واخا فيها الخضر، كتجي رائعة بزاف بزاف. اذا نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وكيف العادة ما تبخلوش عليا بلايكاتكم اللي كتشجعني. اللي مازال ما اشترك كنتمنى يشترك ويضغط على الزر الاحمر s'abonner ويفعل الجرس باش يتصل ديما بالجديد. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب لتعم الفائدة. وفي امان الله.